السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ بخير هانيه، كلشي على خير، نتمنى تكونوا على خير. اليوم جبنا لكم فيديو جديد فيه شكل اخر، ديكور اخر على هذا الشكل هذا. كما تتشوفوا المخاد فيهم 12 المخدة، العبار ديال المخاد هو 70 سنتيم على 60 سنتيم، عبار standard اللي تيكون في اغلبية ديال الصالونات. وبالنسبة للطلام راه فيهم 2 متر الوحدة، هما 4 طلام ديال 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر، هما 4. والعلو ديالهم هو 36 سنتيم والعرض ديالهم هو 70 سنتيم. كيجيو هادو مع دوك الطلوقه اللي تيكونوا فوق السدادر، ماشي هادوك الطلوقه اللي تيكونوا منهم الارض، هادو كيجيو مع دوك الطلوقه اللي فوق السدادر. يعني بالنسبة للناس اللي عندهم طلوقه فوق السدادر غادي يجيوك هادو، هما هادوك فيهم 2 متر 2 متر 2 متر 2 متر، 12 المخدة كيف ما تشوفوا في الفيديو. كيف ما تشوفوا في الفيديو غادي توصلكم التفريجه كيف ما تشوفوا هنايا في الصوره، ما غاديش توصلكم شي حاجة اخرى من غير هادشي اللي تشوفوه في الفيديو. ومرحبا بالجميع، اللي بغى يتواصل معنا راه غادي يلقى الرابط ديال الصفحة ديالنا في الفيسبوك، غادي يلقاها في الوصف ديال القناة، وغادي تلقى حتى الرابط ديال الواتساب. اللي بغى يتواصل معنا في الواتساب غادي يلقى الرابط ديالو في الوصف ديال القناة. ونتمنى اخوتي تدعمونا في القناة، حيت يلاه بدينا، مازال ما عندنا فيها بزاف ديال المعطيات ديالنا، مازال ما عندنا فيها بزاف ديال les détails ديالنا. ان شاء الله الرحمن الرحيم نتمنى تدعمونا باش نزيدو نستمروا معكم في فيديوهات، نشروا جديد ان شاء الله. وقت ما قدينا شي حاجة ولا وجدنا شي حاجة غادي نلوحوها في هذه القناة هذه، وان شاء الله نتمنى تدعمونا فيها وتبارطاجوها مع صحابكم، مع العائلات ديالكم، باش نزيدو نستمروا معكم في هذه القناة هذا. الله يجزيكم بخير. وبالنسبة لهاد التفريشه هذه تتبقى ب 900 درهم، 900 درهم فيها التوصيل وفيها كلشي، تتبقى بهذا الثمن هذا، الثمن ديال البرومو، حيت بحال هاد التفريشه هذه تطلع ما بين 1000 درهم حتى 1100 درهم، حنا ناقصين عليك على السوق واحد 200 درهم. هادشي اللي كان اخوتي. بالنسبة للناس اللي كاينين في مراكش غادي توصلهم السلعة ما بين ساعة وساعة ونص. بالنسبة للناس اللي كاينين في مدن اخرين غادي توصلهم السلعة ما بين 24 ساعة حتى 48 ساعة. بالنسبة للناس اللي كاينين في مدن بعاد راه توصلهم ما بين 48 ساعة حتى ل 60 ساعة. هانتوما كيف ما تتشوفوا توب في احسن جوده، بالسلسلة ديالهم، بالسماطي ديالهم كيف ما تشوفوا الفيديو، السماطي ديالهم هما مقادين. هاد السماطي تتعاوني بهم لاستيك، الا لبستي الطلميطه تتعاوني بهاد السماطي هادو. لاستيك ديالهم كيف ما تتشوفوا هكا تيجي لاستيك مزيان، حاجة مزيانه، جوده مزيانه، يعني ماشي داك النوع ديال لاستيك اللي تيتاثر بالماء ولا بالصابون، تيصبر هاد لاستيك، يعني حاجة مليحة. الثوب حتى هو مزيان، صبني وردي، ما تيطلق لا صباغه لا والو كيف ما تتشوفي. ومرحبا بالجميع، نتمنى تعطيونا الاراء ديالكم في هاد التفريجات هادو في التعاليق، وتجيميو فيديو وتبارطاجيو مع الاصحاب ديالكم، العائلات ديالكم، ودعمونا الله يجزيكم بخير باش نزيدو نرميو الجديد ونبارطاجيو معكم اكثر السلع ديالنا ان شاء الله. وكما تيقول اللي ما يشري يتنزع، اللي ما بغى يشري ولا شي يتنزع، على الاقل يدخل يتفجج مع راساتو في القناة، راه كاين كل ما لذ وطاب في الالوان وفي الطلامط، يعني هادشي اللي كاين. هانتوما كيف ما تتشوفوا 4 طليمطات هما مخد مجموعين هنايا، هما 12 مخده، هما 12 مخده مجموعين هنايا، يعني اللي بغاهم مرحبا يتواصل معنا، راه نصيفطهم ليه حتى باب الدار. كيف ما تتشوفوا في الفيديو، كيف ما تتشوفوا في السلعة، كيف ما تتبان لكم في الفيديو، كيف ما غادي توصلكم. فيهم 4 طلم ديال 2 متر و12 مخده، الثمن كيبقى ب 900 درهم، حاجة مزيانه، حاجة مزيانه، هادشي اللي كاين، جوده مزيانه. بحال هاد التفريشات هادو خوتاتي تيلاقوا البيت الكلاس، بيت الكلاس بالنسبة للناس اللي عندهم بيت الكلاس تيكونوا تيجلسوا فيه، تيلعبوا فيه الدراري الصغار كلشي. هاد التفريشات تيلاقوا بحال هاد البيوت هادو تيكثر عليهم الكلاس والدرك بزاف. بالنسبة للناس اللي بغاو التفريشات للصالون وداكشي مرحبا، راه عندنا الاثواب ديالهم وعندنا الثواب اللي تيصلحوا بحال هاد الصالونات ديال الضياف. اما بحال هادو تفريشات ديال بيت الكلاس، بيت الكلاس فقط، يعني البيت اللي تيكثر عليه الكلاس، تيفطروا فيه، تيتغداو فيه، تيجلسوا فيه بزاف، تيجمعوا فيه. التفريشات هادو تيلاقوا بحال هاد البيوت هادو، كيلاقوا لهاد البيت الكلاس هذا. ما كان اخوتي، والسلام عليكم، نتلاقاو في فيديو جديد.